سمعوا لكم، انا كلش مريض. يحتاج لك شرب. شرب شنو لك؟ يقصد تشرب دواء. ايش بيك؟ وين راح بالك؟ اسمع، انا راح اصعد للسطح اشرب هذا الدواء. اذا سالتك امي قلها امير مريض وصعد يشربه فوق السطح، لان انا هذا الدواء يراد له مكان مفتوح. اي مو هذا الدواء يطلب من عندك طيران. لا تظل تلغي زايد لا بسطك هسه. هذا الدواء ما يفيدك، لو تاخذ مرهم جاجيك تتهن الوجع بي. سمعوا اثنينكم، راح اصعد ولا حد يلغي. من تجي امك قولوا لها مريض وصعد فوق. لا تكثر شرب، كل 6 ساعات قبض. اقرا اخوي اقرا. صغير جاوب هذا الغباب. اخوي امير، اقول لك اليوم نصبت لنا الميز، اريد اسكر. يا ميز فادي، انت طاب بالملهى؟ حبيبي احنا راح نشرب بالسطح. اشمعنى بالسطح؟ مو اكو طير زاجر راح ينزل يشرب ويانا. شبيك ما تقول شبيك غير حتى اهلي ما يدرون؟ اسمع، انا حطيت العرق بشيش مال الدواء. والمزه كبسول؟ لا، المزة قطن وشاش صاير لوت بصماخ. اسمع فادي، المزة عليك، بس بشرفك بشرفك لا تجيب لي فستق وجوز، على ما اقشر الجوزه يطير الشرب من راسي. تجيب لي حمص بطحينه. شنو هاي الحمص بطحينه؟ هذا يحطونه للسطح حتى ما يخر. شبيك فادي كل ما جايني جايب لي فستق؟ ادري تشرب ويا بشر لو بغبغاء. يلا يلا جهز امورك على ما البس قبوط واجيك. لا بشرفك فادي لا تلبس القبوط. الو الو، لا يا الله، سنت راح يلبس قبوطه، بس الدقم مالته يراد لهن نص ساعة. يعني اقول لك لا تجيب لي فستق، تجيب لي جزار، جاي تسكر ويا ارنب انت؟ غير دورت لك على طمس بحنينه ماكو، جبت جزر. هاي يما سلامات، ايش بيك؟ لا يما ماكو شيء، مجرد سكره عابرة. شنو؟ قصدي يما فاد صاحبي مريض خطيه، قلت اشرب وياه دوا، خو ما اخليه قاعد هنا ويشرب وحده. خوفتني ولك. تعطيني وياك قبق، لان انا من صعدت الدرج هم هاجت معدتي. لا يما ما يصير اعطيك، هذا رجالي. ولك شنو رجال؟ قابل هي قنادر. امير لا تعاند امك، اهم شيء رضا الوالدين. ولك انت اسكت، قالوا رضا الوالدين مو تنسيم الوالد. ولك تعطيني قبق، لا اشمركم من السطح والله. صار بيها شمر من السطح. لا يما هاك الشيشة وهاك هاي بعد وياها. هاك. اسمع فادي، اعطيتها شيشة ونص، اذا صار بيها شي ترى تتطلق هاي المرة برقبتك. هاي يما بشري شو اخبارك؟ ولك شو اشتهيت خس؟ سمعت؟ سمعت؟ حتى ما تعرف الشرب تريد خس ويا الشرب، وانت جايب لي جزر. ارنب انا ارنب، هسه اخلص شرب واروح بالقفص البد. صعد ولك صعد. والله عرفت القعدة راح تخرب من ورا هذا قبوطك يا هتلر.